كابتن ساسي، أبدأ معك عماد. ضعنا في الأجواء آخر التحضيرات للمنتخب الجزائري، ما هي تحضيراته وأيضا جاهزية اللاعبين لخوض هذه المباراة الحاسمة؟ اهلا وسهلا، تحياتي لتصحيح فقط. نحن نتواجد هنا في مدينه بواكي، حيث يجري او يخوض المنتخبين الجزائري والموريتاني مبارياتهم في دور المجموعات هنا في مدينه بواكي التي تحتضن مباريات المجموعه الرابعه التي يتواجد فيها المنتخبين. اذا كما اسلفت الموريتاني والجزائري. أنا سألتك عماد عن المنتخب الجزائري، لكن نريدك أن تضعنا في أجواء المنتخبين كلهم. نعم واضح جدا. بطبيعة الحال المنتخبين أنهيا تحضيراتهما بإجراء آخر حصة تدريبية لهما قبل مواجهة اليوم. بطبيعة الحال الحصص التدريبية للمنتخبين كانت مساء أمس هنا بالملاعب الملحقة بمدينة بواكي. كل التحضيرات يمكن أن نأخذ ما قاله المدربين في المؤتمر الصحفي أمس قبل هذه المواجهة التي بدون شك أكد من خلالها على أنها مباراة نهائي مصيرية بالنسبة للمدربين وكذلك بالنسبة للمنتخبين فيما يتعلق بمسألة تواجدهما في هذه البطولة. هي مباراة في النهاية أخوية بين منتخبين عربيين، لكن لا بديل لأحدهما من تحقيق الفوز، أو على الأقل المنتخب الموريتاني لا بديل له عن تحقيق الفوز إن أراد فعلا البقاء والتنافس والتأهل للدور الثاني. بالنسبة للمنتخب الجزائري نفس الشيء، وإن كان المنتخب الجزائري المرشح على الورق، مرشح فوق الميدان نظرا للترسانة الهجومية، ترسانة اللاعبين، تشكيلة الهجوم التي يتمتع بها المنتخب الجزائري في مواجهة منتخب موريتاني أيضا هو الآخر. ربما يمكن أن نقول بأنه لم يعد يستهان به، نظرا ليس فقط للتطور الحاصل على مستوى كرة القدم الموريتانية، وإنما ما قدمه المنتخب خلال المواجهتين، وإن كان خسرهما أمام أنغولا وبوركينا فاسو المواجهتين الأوليين للمنتخب الموريتاني، لأنه أبان عن قدرة كبيرة على التنافس وجاهزية اللاعبين لولا بعض الأخطاء في الدفاع وتحديدا في المباراة الثانية. لكن ما يهم الموريتاني هو تحرر الجانب الهجومي. مسألة عقدة تهديفية انحلت وتمكن المنتخب من تسجيل هدفين، وبالتالي هذا يعطي حافز للخط الأمامي المنتخب الموريتاني من أجل التواجد بقوة في مباراة اليوم. كابتن ساسي، يعني مباراة هامة جدا